السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار الكتاكيت. الكتكوت الأبيض القرب والروس والإفيان المعدل والقب كمان عامل 38. ساسو شجر وهجين عالي 18 جنيه. بلدي مهجن ثنائي الغرض 7 جنيه. فيومي بلدي 9 جنيه. فيومي لحمة أو جميزة بيور 23. رز بيور 20 جنيه. بط فرنساوي بيور 32. فرنساوي عادة 28. بس مسكوفي مولر ومولد 53 جنيه. سمان عمر 17 يوم عامل 10 جنيه.